شهد الشمري سوت عملية تجميل جديدة بأربيل، غيرت شكلها وصغرتها 10 سنوات. مرحبا متابعيني جديد بالقناة، خلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصل كل جديد. ونبدي بتفاصيل فيديو اليوم. طبعا مطر خير على الجميع، انت تمطر وترعد تسمعون. شهد الشمري راحت الأربيل وسوت عملية تجميل، تصغير خشم، وكذلك سوت فيلر جديد لشفايفها ولخدودها، فطلعت كلش حلوة كأنها لعبة. إضافة إلى مكياج اللي سوته بأربيل. أهل أربيل هناك تجميلهم عالمي ومكياجهم عالمي، وتشوفون ايش قد حلو طالعه بالفلتر او بالفلتر. احنا حافظين هالشهد ونعرف هالشهد وشكلها كلش حافظينه، فاكيد هذا التغيير مبين الواضح جدا انه هي التجميل كلش قاعد لها، والمكياج اللي سوته باربيل كلش همينه قاعد لها. يعني مكياجها وتسريحتها وترتيبها حتى احلى منها من سوت زواجها او حنتها، او حتى لما دائما نسوي حفلات ال baby shower. شو رايكم باطلالتها وشنو رايكم بالتجميل؟ فعلا جملها او لا؟ انتظر تعليقاتكم اسفل الفيديو.